السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية. في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا في الجماهير بتاعتنا، وهي إنشاء جمهور مشابه. اتعلمنا في الفيديو اللي فات إزاي ننشئ جمهور مخصص، وقلنا إن الجمهور المخصص اللي احنا بننشئه ده بيكون عبارة عن الناس اللي تفاعلت على أو مع المحتوى بتاعنا قبل كده، أو اللي زارت موقعنا الإلكتروني، أو غيره طبعا من المصادر المختلفة اللي احنا نقدر نختار منها مصدر الجمهور المخصص بتاعنا. وقلنا إن احنا مثلا لو عايزين ننشئ جمهور تفاعل معانا على صفحتنا على الفيسبوك قبل كده، بنضغط هنا على صفحة الفيسبوك ونختار التفاعل اللي احنا عايزينه، كل من تفاعل على الصفحة مثلا، وبنختار الوقت آخر 90 يوم مثلا، وبنسمي هنا الجمهور بتاعنا وليكن جمهور مخصص واحد. وبنضغط على إنشاء جمهور، وبالتالي هو هينشئ لي جمهور مخصص من الناس اللي تفاعلت معايا قبل كده على صفحتي على الفيسبوك آخر 90 يوم. وقلنا برضو إن إحنا ما نقدرش نستهدف الجمهور ده في الإعلان الممول بتاعنا إلا لما يكتب لي هنا جاهز، أو بيقول لي إنه جمهور جاهز، وبيقول لي رقم تقريبي طبعا لعدد الجمهور اللي هو أنشأه هنا. فده بيكون بعد يوم أو يومين أو 3 بيكون الجمهور ده جاهز، وأنا أقدر أستهدفه معايا في الإعلان الممول بتاعي. طيب، في حاجة تانية عندنا مهمة جدا اسمها الجمهور المشابه. يعني إيه جمهور المشابه؟ الجمهور المشابه يعني أنا أنشأت جمهور مخصص، مثلا الناس اللي تفاعلت معايا قبل كده، وأنا عايز جمهور مشابه للجمهور المخصص ده. الفيسبوك يقدر يعمل لي جمهور مشابه للجمهور ده، بحيث إن أنا أستهدفه برضه في إعلان ممول تاني. ده هيفيدني في إيه؟ في ناس كتير بتقول إن هي بتجرب حاجات كتير، بتغير الاستهداف، بتغير الميزانية، بتغير المكان، بتغير حاجات كتير، بتغير الفيديو أو الصورة، ومش قادر يوصل للجمهور المهتم اللي هو كان بيوصل له قبل كده عن طريق الإعلانات الممولة. دي طبعا بتكون مشكلة في الإعلان الممول بتاعه، ليها أكتر من سبب طبعا: الميزانية، الاستهداف، طريقة الإعلان المحتوى، يعني أيا كان النوع. فاحنا بنحل المشكلة دي ازاي؟ انت ممكن تنشئ جمهور مشابه للجمهور المخصص اللي انت انشأته من الناس اللي تفاعلت معاك قبل كده على صفحتك مثلا، وتقدر تستهدف الجمهور ده بطريقة مباشرة في الإعلان الممول بتاع الفيسبوك بتاعك. بننشئ الجمهور المشابه ده ازاي؟ بنضغط هنا على جمهور مشابه، وبيقول لي حدد مصدر الجمهور المشابه بتاعك. انت عايزه من مصادر تستند الى القيمة اللي هي البكسل. لو انا رابط الموقع الالكتروني بتاعي بمدير الاعمال عن طريق البكسل، وعملت جمهور مخصص للناس اللي تفاعلت معايا قبل كده على موقعي الالكتروني، اقدر انشئ جمهور مشابه للناس دي. ومصادر اخرى هي الجماهير المخصصة اللي انا انشأتها، اللي هي تفاعلت معايا مثلا على صفحتي زي اللي انا انشاته معاكم دلوقتي، اللي هو جمهور مخصص واحد. فانا عايز انشئ جمهور مشابه للجمهور ده. بحدد له هنا موقع الجمهور، انا عايز الجمهور ده يكون منين. فانا بكتب له الدوله اللي انا عايزها، وليكن مصر هنا، واقدر اكتب طبعا اكتر من دوله هنا لو انا عايز، بس يفضل ان انا اكتب دوله واحده. طب لو انا احتجت ان انا استهدف الجمهور المشابه للجمهور ده في اكتر من دوله، يبقى انا ممكن اعمل اكتر من جمهور مشابه، وكل جمهور استهدف دوله. وده طبعا عشان يكون انشاء الجمهور نفسه دقيق وقوي. طيب، هنا بعدين بيقول لي حدد الجمهور، حدد حجم الجمهور بتاعك. انت عايز جمهور واحد ولا اتنين ولا تلاتة ولا اربعة ولا ايا كان انت عايز ايه. وكل جمهور بتحدد له النسبة المئوية بتاعته. طب ايه قصة النسبة المئوية دي؟ باختصار كده، قصة النسبة المئوية انت لازم تخليها هنا يا اما 1% يا اما 2%، ما تزودش عن كده. طب ليه؟ لان انا لما بخلي النسبة المئوية بتاعتي 1%، في الحالة دي هو هيجيب لي جمهور مشابه للجمهور المخصص بتاعي بنسبة كبيرة جدا. يعني كل ما اخلي النسبة اقل، 1% 2%، هلاقي ان الجمهور دقيق جدا ومشابه اكتر للجمهور المخصص بتاعي. حتى هنا بيقول لي لو هي 1%، يبقى معدل الوصول التقديري بتاعي هيبقى 626 شخص مثلا، وده طبعا عشان الصفحة دي جديدة وما فيهاش جمهور اصلا. انما كل ما انا بزود النسبة هنا، هلاقي ان العدد بيزيد معايا، معدل الوصول التقديري بيزيد. بيقول لي ان هو كده هيبحث في 1880 شخص.
ليه؟ لأن هو بيقول لي كده ببساطة هنا: يتكون الجمهور المشابه بنسبة 1% من الأشخاص الأكثر تشابها مع مصدر جمهورك المشابه. يعني ال1% دي يبقى أنا هجيب لك جمهور أكثر تشابه مع الجمهور المخصص اللي أنت أنشأته هنا. ستؤدي زيادة النسبة المئوية إلى إنشاء جمهور أكبر وعام بشكل أكبر. يعني كل ما أنت تزود النسبة المئوية بتاعتك، كل ما حجم القاعدة الجماهيرية اللي أنا هبحث فيها هيكون أكبر، وبالتالي الجمهور مش هيبقى مشابه بشكل كبير. فهنختار مثلا هنا 3% ونضغط على إنشاء جمهور. وهنا بيقول لي إن هو بينشئ جمهور مشابه للجمهور المخصص الواحد بتاعي بنسبة 3%، وبستنى عليه طبعا لحد ما يقول لي هنا جاهز. طب أنا أستهدف الجمهور بتاعي ده إزاي؟ نفس الطريقة اللي أنا بستهدف بيها الجمهور المخصص اللي أنا أنشأته قبل كده، بإن أنا بدخل على مدير الإعلان وأنشئ حملة جديدة، وليكن مثلا باسم التفاعل أو بهدف التفاعل، واختار حملة إعلانية يدوية تستخدم هدف التفاعل، وأدخل على طول على المجموعة الإعلانية بتاعتي، وبنزل تحت هنا بعد ما أكمل كل الخطوات بتاعتي زي ما احنا عارفين، وبختار هنا اقتراح جمهور اختياري. هلاقي هنا الجماهير المخصصة. طبعا هنا لو أنا عايز أنشئ جمهور جديد من هنا، سواء كان مخصص أو مشابه، يعني أنا ممكن أنشئه من بره وممكن أنشئه وأنا بعمل الحملة الإعلانية بتاعتي. فبضغط هنا على بحث عن الجماهير الحالية، هلاقيه بيقول لي في جمهور مشابه وفي جمهور مخصص أنا أنشأتهم قبل كده. فلو أنا ضغطت على الجمهور المشابه اللي هو 3%، ده هلاقي إن هو كده هيستهدف لي الجمهور ده مباشرة من غير ما اكتب انا اي استهداف. طبعا هنا النتائج غير متوفرة لان هو لسه ما خلصش طبعا الجمهور، او لسه ما انشأش الجمهور المشابه. ودي كانت شرح طريقة انشاء جمهور مشابه للجمهور المخصص بتاعي اللي انا انشأته قبل كده، وازاي ان انا استهدفه في الاعلان الممول بتاعي. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات أول بأول. تابعني كمان على كل منصاتي، هقدم لك شروحات مبسطة في التسويق الرقمي والإعلانات الممولة والعمل الحر. وكل يوم هتلاقي محتوى جديد هيساعدك تبدأ وتشتغل أونلاين وتروج لمنتجاتك أو خدماتك بخطوات بسيطة.